عمي ربحت ذهب. زينب الف الف مبروك يا زينب. زينب عرفتي ايش ربحتي؟ لا. لا. زينب ربحتي ليرة ذهب يا عيني. شكرا رحم الله والديك. مبروك. الف الف مبروك يا زينب، وشكرا جزيلا على ابو المالية اللي هسه منيشن ولا واحد لليره. رحم الله والديكم. شو تقولي لابو المالية؟ الله يوفقه ويخليه. شكرا. شكراً الله جزيلاً. يوفقك ويخلي البنات ان شاء الله. رحم الله والديك. شكرا جزيلا، تحياتنا لك يا زينب، تصرفيها بالعافية يا رب. تحياتنا لك ولاهالي كربلاء كلهم.